بشتغل في التصليح إلي 57 سنة في هذا السوق البشورة. يعني تصليح ملابس قديمة، يعني واحد بنطلونه طويل بقصره، واحد بنطلونه مخزوق بحط له رقعة، مش خياط رسمي، يعني تصليحات زي تبعون باب العمود، هذه الشغلة وهذه العمود. هذا السوق اسمه سوق البشورة، حوالي 25 محل بس، الحتة هاي وهاي وهاي بس. وهذا الشارع كان على زمان الأردن مسكر، احنا منتأكدش انه كيف كان شارع هوني، كان حيط هذه مسكرة وفتحوها واجوا سووا المحلات وسووا دركاكين واسمه الجاردو. وكان سوق يجيبوا الأواعي السكن هاند من عمان على زمان الأردن، بياعين أواعي ملابس قديمة، يعني جاكيتات وبنطلونات وقمصان وأشياء كل الألبسة. شايف كيف؟ هلأ اتحول السوق من عتيق لجديد، شغل الصين وما الصين والهند بيستوردوا بضاعة، بلايز وقمصان جميعه. شايف كيف؟ والحركة هقيت عنا من مرة لا تطاق، يعني شايف. واحنا قاعدين هيك سبت وجود على اساس بدناش هذا، وانت بتعرفي مده يعني من الزمن ان قاعدين هون. هذا الاساس احنا ايش معتمدين، نضل ثابتين في محلاتنا. يعني قبل 10 ايام انا جيت هويت الدكان اللي هو جاي مش بارك وهو وشرطيه. لا ما قلت له شو، لا ما بدي اهوي الدكان. قال لا قلت له فيش شغل، هو اصلا في ناس اشتغل لهم فيش عالم. فتحت على 10:30 بسكر على 12:30، بس اني اضيع الوقت لانه بضل قاعد في الدار الواحد زهق اوعي. نضيع، بنصلي صلاة الظهر وبنضل مروحين على الدار. هاي الحياة من اولها لاخر. سوينا 10 شيكل بقول الحمد لله اشتغلنا اليوم، 5 شيكل بكفي. فيش اصلا فيش ناس لانه قلت لك السوق مسكر من بدايته، وهذا كمان مسكر مع العلم. سوقي كمان هذا اللي انا فيه كله بياعين سنتوريه للسياحه، من تاريخ ما بدت هذا الوباء الكورونا اللي بسموه سكرت الناس على اساس فيش سياحه وفيش لمين يبيعوا، وكلها قافله. هي الوحيدة وهي عيشتنا وهي عمودنا، هي مستقبلنا، وإحنا انولدنا في القدس ومنموت في القدس. غير هيك انولدنا في القدس ومنموت في القدس.